السلام عليكم. Le temps يلحقوا جماعة، نضربوا دارا côté من هنايا تاع 22 23 ونروحو. كيما تشوفوا هنا خدموا un système de drainage، حتكون aire de stationnement، les talus toujours، le branchement تاع la tranchée تاع les eaux ما باليش potable ولا usée. Donc انا كيما îlot 22 خاوتي، الله غالب ما قدرتش نريبوندي pour tout le monde، je suis vraiment désolé. كيما تشوفوا انا كيما îlot 22 ونروحو ميكولي في la plateforme تاع les talus، parce que لازم تكون كاينه une dalle تحتها باش يكملو يديرو les talus هكذايا. شوفوا bon هاد الجهة قاتلها غير électricité و aménagement extérieur، les trottoirs راهم جابوهم، toujours le tranchée تاع la OP. السلام عليكم. Donc bâtiment 79 هاوليك هنا قعدت كهريف دخلت البارح باش ديت électricité. هذا واش قعد لهم في هاد la partie، هذا واش قعدت électricité و ال VRD برا، ال VRD secondaire كيما نقولوا، les trottoirs، les bordures و le noir و bien sûr les escaliers par exemple كيما هنايا. كيما انا هاد الورد هادي راهي طالعه بواحد 4 متر ولا 5 متر. هم بدا يفرشو 0.40. La continuité تاع le mur c'est tellement nettoyer les îlots 22 24 25 26 27. هم بداو في les fondations ديالو. Bon في la semelle et non pas les fondations. C'est une semelle filante. هذيك راك تشوفوا ال ferraillage. Donc حتكون كاينه continuité حتى لهيكا. Donc on va faire le tour هادي تاع la partie. كيما راك تشوفوا 0.40 هاوليك، حب يقول ما قعدش بزاف لهنا. l'OP c'est bon، الغاز c'est bon، l'assainissement c'est bon، قعدوا les bordures تاع les trottoirs. Logement c'est bon، عنده واحد السمانه réceptionné، يقعدوا les bordures تاع les trottoirs، ال goudron وال électricité دخلت كهريف. الفوقا c'est رقاص، هنا c'est كهريف. Bon كيما قلت لكم la hauteur تاع هنا ال niveau تاع الطريق dépasse 5 متر. Voilà راك تشوفوا شحال هي profonde. هادي تاع les eaux usées، هنا ال branchement تاع les eaux usées هكا باش تكون عندكم une vision على la partie هادي. كيما انا نشوفو طريق هنا كاع ينفرشها ب 0.40، حب يقعد لا arrosage و compactage. Les trottoirs راهم لهنايا، toujours le tranchée تاع l'assainissement هذا بعدا نكونفيرميو شنو ما باليش. بداو les talus لهنايا. هكا باش تكون عندنا une vision على la partie هادي، وبعد plus de détails ان شاء الله في ال live نهضروا عليها ان شاء الله. هنا كهريف دخلت البارح باش دات électricité، خاطش هذا واش قعد لها la partie comme اسمحوا لي. هاو دير barreaudage تاع la rampe تاع handicapés. هادي راكم تشوفوها كاع في les bâtiments، c'est l'alimentation électricité pour les locaux باش تكونوا عارفينها. Par exemple هنايا ما بين 85 بداو les bordures، حاجة مليحة. Je vais faire le tour هكا ونعاود نجيب ليك. Les gens ils 22, 24, 25, 26, 27, partagez la live هذا عندكم باش هكا tout le monde يشوف la partie هادي. Donc هنا c'est bon les bordures تاع les trottoirs يقاد لهم بك l'aménagement وال nettoyage كيما تشوفوا لهنا le bon sol c'est bon. Donc 0,40 arrosé et compacté. هنا toujours مع les bordures. خلاص عرفت ليه تمتم، عرفت ليه. خلاص عندي autorisation قال لك راح ما تقلقش كاع راحك. امين خليت الحية مليحة لي. لا احنا ما نجوش بالحاجة المليحه، نجيو بالحاجة العيال. لا جاية هذيك، هذه جاية ان شاء الله. هذيك شوف السمانه الجاية تلقى وجهها مبدل. نعم هذه السمانه الجاية تلقى وجه واحد اخر. ما هذيك حاجة تخصهم. لازم يلقاوها هكذاك، ما عندهمش le choix. انا يا اخي هذاك الشهر جاو تحب تريسيتي لهنا جاو. راهم يخدموا، راهم محبسين ليك في 80. جاو هما غدوه غير غدوه شوف. وهذاك tranchée تاع من هذاك؟ تاع تريسيتي، تاع تريسيتي la moyenne tension جاية تما، la basse tension. انا دخلوا لهذو. ايوا عندك واش مفتاح عندك؟ ما عندك مفتاح؟ لا ما عنديش. بداو اليوم la décharge ينقيو فيها. خلاص بداو la décharge خاوتي la nouvelle واش كتبنا واش بعتنا نحاوها. وراهم يجيبوا في التراب. راهم يجيبوا في ال remblai باش يرموها تماك. التراب الاحمر. باش يديروا الشجرة ويديروا. ان شاء الله. حبي يقول la décharge خاوتي officielle à partir d'aujourd'hui راحت. شكون راه عساس انا نتايا؟ عبد الله في السبيطه. عمالي. Donc la décharge c'est bon بدا يجيبوا la terre végétale. لي خاوتي عيطوا لي راني في ال live. Donc هاي ليك la partie شوفوها bien. Donc la décharge اليوم بداو ينوحها l'engin تاع الغاز هاو يخدم من تحت. السلام عليكم الله يعاونكم. Donc on va faire le tour. خاوتي ما باش يخرجوا les commentaires ما باليش، donc من الله غالب ما نقدرش répondre. La tour 78 et 85 باش يعاد لا ي publier كم les photos ديالها و les vidéos. Donc لهنا qu'est-ce qu'ils sont en train de faire؟ نحاو كاع les talus قالك parce que جابو mauvaise qualité اللي كانوا لهنايا. راهم يعاودوا يديروا في البلا في اسمو BP باش يحطوا فوقو les talus باش يطلعوا. عباس راك مليح؟ ربي يهنيك. واش راه عبد الله؟ Donc هنا تريسيتي تدخل دخلت déjà راهم محبسين في 82 لي طو يلحقوا لهنايا. Donc هاد la partie تاع les logements كاع راهي réceptionnée. هادي بعد ما l'entreprise جوزت الماء l'alimentation فسدت له كاع الطريق، حفروا كاع les tranchées. هاو عاود جاب 0.40 هاو ليك لهيكا وراهو يكمل فيها. هاد الطريق واساتها الشتا، واساتها كيما حفروا tranchée تاع l'alimentation l'eau potable تاع les locaux. راك تشوفوا راهم حفروا كاع هنا tranchée. C'est pour ça l'entreprise هادي كانت حابسه، قالت لك donc ما يخدمش ما يخدمها ليش l'entreprise اللي فسد لي الطريق انا ما نخدمش. هاو خدمها له او repreneur او 0.40. نعاودو نذكروا هاد la partie بداو يخدموا فيها retard par rapport la partie première. وعلاش؟ Déjà ما كانش première partie première deuxième partie. هذيك عطاو لهم terrain قبل من هذه. نهار بداو ليك les terrassements هنا كانوا مازال ما بداوش. عاودوا شوفوا في جوجل les années précédentes à partir 2015 وطلعوا vous allez voir واش انا حابين نقول لكم. Une route كيما هذه قاعد لها arrosage, un deuxième compactage, un repos de 48 heures و bonjour le noir. كيما هذه كيما كنتو تشوفوا فيها. Les bordures رملك هادي خاوتي. On a fait le tour تاع l'horizon. هاي نزيدو نروحو منا باش نعاود نولي نشوفو quelques photos. هاي ليك la route elle est compactée، مازال un deuxième arrosage et un deuxième compactage. Le temps, le sol, c'est un sol homogène، لازم يخرجوا كاع الهواء. Après باش يبدا ال noir يقعد les bordures كيما راكم تشوفوا. Donc هادي يا خاوتي on fait le tour تاع l'horizon côté هذا بدينا به. Après ان شاء الله vous allez avoir plus de détails, plus d'informations. و les gens الله يعيشكم ما تقلقوا ما والو، ça va se régler ولا كتب ربي ان شاء الله. السلام عليكم.